كيفاش غادي نتعرفوا مثلا واحد ليكزرسيس يعطيك الالكترونيغاتيفيتي ويقول لك حسبها ومن بعد يقول لك يعني اون دو دوير انطلاقا من هاد الدلتا اللي غادي تحسب داكوغ اللي هي اكس بي موان اكس ان. انطلاقا من هاد لو كالكول ديال دلتا غادي تلقى واحد لا فالور، ولكن انطلاقا من هاد لا فالور خصك تعرف بلي واش يعني عندك لا liaison est unique ou la liaison covalente polaire. Donc regardez bien, si c'est delta strictement supérieur à 1,7 إلا تلقينا la valeur ديال هاد الدلتا كبر قطعا من 1.7 تتكون عندنا liaison est unique. D'accord. كنمشيو كنحسبوا هاد الالكترونيغاتيفيتي اكس بي موان اكس ان. الا تلاقينا دلتا كبر من 1.7 كتكون عندنا لا ليزون اي يونيك. سي دلتا inférieur ou égal ou bien supérieur 1,7 supérieur à 0,5 في هاد الحالة تيكون عندنا liaison covalente polaire. فوالا دونك انطلاقا من هاد لا فالور ديال دلتا غادي نتعرفوا الا كانت دلتا كبر قطعا من 1.7 كتكون عندنا لا ليزون ايونيك. الا كانت عندنا دلتا صغر او يساوي 1.7 او كبر من 0.5 كيكون عندنا ليزون كوفالونت بولير. سي تري بيان. لا ديرنيير بارتي لا ماجوريتي ديال لي ستوديون مازال يعني كيدوخو ومازال ما تيفرقوش ما بين يعني هاد الاصناف ديال هاد لي موليكول. عندك الهيدروجين، عندك مثلا CL2 يعني NaCl او لا كذلك HNA. داكور كل يعني كل اتوم عندها واحد الاصناف يعني كتنتمي لواحد الصنف. دونك روغاردي بيان. فوالا لا بروميير لو تيب mono atomique. Mono, c'est-à-dire quoi? Mono, c'est-à-dire أحادية الذرة. Mono atomique. Voilà, هاد mono atomique نعطيو exemple الهيدروجين، الهيليوم، par exemple l'azote, le carbone et ainsi de suite. Voilà, la deuxième type diatomique. Dia, c'est-à-dire quoi? C'est-à-dire ثنائي الذرة diatomique. L'éthanol diatomique ou bien on appelle aussi apolaire. ملي كنقول apolaire يعني كيكون عندهم جوج ديال الذرات نفس يعني كيتشابهوا مزيان واللي هي نفسها diatomique. ou bien تقدروا تلقاوها بصيغه اخرى homonucléaire. Voilà, nucléaire. فوالا دونك تقدروا تلقاوها بثلاثه ديال الاسماء واللي يعني هاد ثلاثه ديال الاسماء راه كيعنيو نفس يعني عندهم نفس المعنى. داكوغ اللي هو دونك دائما كيكون عندنا جوج ديال الذرات متشابهين. نعطيكم اكزومبل CL2 داكوغ H2 O2 داكوغ et ainsi de suite. عندك l'azote et ainsi de suite. N2 et ainsi de suite. المهم كيكونوا جوج ديال الذرات متشابهين. فوالا لو تروازيام تيب غادي نشوفو بولير او بيان تلقاوها كذلك بواحد لو نوم يعني hétéronucléaire. Voilà, donc تقدروا تلقاوها بولير او بيان hétéronucléaire c'est-à-dire متعدد الذرات ولكن تيكونوا يعني اون بلس تيكونوا احادي الذرات مزيان. مثلا CO ما غاديش تلقاو CO2. فيت اتونسيون هادي عندها واحد لو صنف اللي غادي نشوفوه في يعني هو لا ديرنيير. داكور CO يعني ضروري كيكونوا متعدد الذرات ولكن احادي ما كتلقاش CO2. دونك CO par exemple HCl. D'accord, ما غتلقاش HCl2. Faites attention.
أو كذلك H NO. D'accord, etc. La dernière type, غادي نشوفوا voilà غادي نشوفوا polyatomique. poly كتعني متعدد الذرات. polyatomique c'est-à-dire عندها plusieurs ديال atomes. عندها plusieurs ديال atomes c'est-à-dire CO2. دونك هنايا فاش كينتمي هاد CO2 ملي كنقول متعدد الذرات فيت اتونسيون باش تفرقوا البال. CO2 HCl2. D'accord, par exemple NaCl. D'accord, NaOH. Voilà, H2NO et ainsi de suite. دونك هادو هما الاصناف. كل نوع ديال الذرات راه كينتمي لواحد الصنف. مزيان. كاينه مونو اتوميك سيتادير احاديه الذره. قلنا كذلك دياتوميك او بيان ابولير او بيان تلقاوها كذلك هومو نيوكليير سيتادير جوج ديال الذرات اللي تيكونوا يعني متشابهين ايدونتيك. لا تروازيام تيب بولير او بيان كذلك غادي تلقاوها هيترون نيوكليير يعني متعدد الذرات. وكذلك في وسطها احاديه يعني ما تيكونوش متعدد الذرات. داكوغ، ولكن ما تيكونوش عندها ما غاديش نتلقاو واحد الذره اللي هي مدوبله. داكوغ، ما تلقاش CO2 اللي هي يعني مدوبله. دونك كتلقى جوج ديال الذرات مختلفين ولكن يعني متعدد الذرات. مزيان. دونك CO HCl HNO etc. داكوغ. لا ديرنيير polyatomique c'est-à-dire متعدد الذرات CO2 HCl2 يعني متعدد الذرات. كتلقاو جوج ديال الاتوم يعني ايدونتيك ولكن مع واحد الاتوم اللي هي مختلفه. داكوغ، يعني متعدد الذرات. تلقى بلوزيور ديال لي زاتوم NaCl et ainsi de suite. بارطاجيو لو لين ديال الفيديو مع tous les étudiants كذلك باش ينضموا للقناه. وإلا عندكم اي كيسيون بارطاجيو في الكومونتير. اي فوالا، بون كوراج.